السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي، عاملين ايه؟ كل سنة وانتم طيبين. هنعمل لكم النهاردة الزبادي، هنلحق ان شاء الله لان هي هتاخد 5 ساعات من دلوقتي لغاية قبل الفجر كده على الساعة 3 هتكون ان شاء الله بقى لها 5 ساعات. احنا جبنا كيلو لبن، غليناه وبردناه، سيبناه بقى زي دمعة العين كده. ما هو ده المكون الاساسي. خدنا منه كوباية لبن بعد ما غليناه وسيبناه يبرد وخليناه بقى زي دمعة العين كده. خدنا كوباية لبن، معانا معلقة نشا. على فكرة انا شفتها في قناة كده فقلت نجربها، اول مرة اعملها بالنشا بس قلت نجرب معاكم وبعد كده اقول لكم رأيي ايه، اذا كان حلو ولا العادي اللي احنا كنا بنعمله احلى. ومعاها معلقة سكر صغيرة، معايا كوباية زبادي وسط، ومعايا 3 معالق لبن بودرة. لو البودرة بيخليه زي كريمي كده، بيخليه ناعم، ملمسه ناعم كده. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. هنحط الزبادي ونحط الحاجة دي نحط الأول كوباية اللبن في الخلاط. بسم الله الرحمن الرحيم. هنحط النشا والسكر، نحط اللبن البودرة، أفضي كوباية الزبادي. بسم الله الرحمن الرحيم. هنخفق بقى الكلام ده كله باللبن بعد ما خفقنا. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. نحط المكونات كلها اللي في الخلاط على باقي اللبن اهو. بسم الله الرحمن الرحيم. نقلب كده، نقلب فيه جامد كده عشان ندخل المكونات كلها مع بعض في اللبن. هنا كده بقى. بعد كده هي اول يوم نجيب كوبايه زبادي، بعد كده كل ما نيجي نعمله نحجز كوبايه كده للعمايل عشان ما نشتريش من بره تاني، يا دوبك نشتري كيلو اللبن بس، يبقى اوفر وانضف. حتى لو مش اوفر يبقى انضف وانت عامله حاجه بايدك ومضمونه، وبيبقى الكوبايه اكبر من اللي انت بتشتريها، يبقى موفر لك برضه. كده خلاص المكونات اتخلطت مع بعض. هنجيب بقى الاواني اللي احنا هنحط فيها اهي. انا معايا الاواني الفخار دي. عايزه انت تعملي في كوبايات مفيش مشكله، عايزه تعملي في كاسات مفيش مشكله. بسم الله الرحمن الرحيم. هنصب كده ونشوف هيطلع كام واحد. يا بركة بسم الله الرحمن الرحيم، بركة الله وبركة النبي فيه عليه الصلاة والسلام. كده معانا كمان واحدة اهي. كده تعتبر ادتنا 6 بولات من الفخار دي، من الطواجن. 6 من الطواجن دي هنحاول نحطها في الوسط. هنعمل بقى ايه كده بعد كده؟ هنكون محضرين ميه سخنه اهي، ونصبها كده ميه مغليه عشان تسرع عمليه الرفع. كفايه كده. نحط كمان حبه خل عشان الصينيه ما تسودش اهو. بعد كده هنكون عاملين ايه؟ هنكون مسخنين الفرن، مسخنين ومدفيين وكده، يعني مش سخن قوي عشان ايه؟ عشان بس نسرع عمليه الربط ونطفيه. سهل الفرن يا دوبك نشغله 5 دقايق ونطفيه. نقوم مغطيين بقى الزبادي دي بفوطه كده وندخلها على الفرن اللي احنا ايه مسخنينه. بسم الله الرحمن الرحيم اهو كده، وهدخله على الفرن. بعد كده هنشوف هيحصل ايه وهوريكم احنا هنعمل ايه. ماشي، خليكم معايا لاخر الفيديو. بص يا حبايبي، هنا هي بعد ما حطيتها في الفرن وغطيت عليها ما شاء الله مسكت، ما كملتش 5 ساعات، يعني يعتبر عاملينها من الساعة 8 أو 8:30. هنقول الساعة دلوقتي هنقول 1.
هيبقى 9 و10 و11 و12، واخدة 4 ساعات. 4 ساعات وجمدت اهي، ووشها اهو ما شاء الله زي بتاع المحلات بالظبط. بصوا الوش والقشطة اهي، بصوا برضو هنا اهي الوش والقشطة، بص عاملة ازاي ما شاء الله اهي. وعملت 6 بولات. البولة من دول كنا بنجيبها ب5 جنيه، اكيد بقت ب7.5 او اكتر. هنحسب 6 في 7.5. شوف انا جايبة كيلو اللبن ب16 جنيه، هو في محلات تانية ب22، بس انا عندي معمل هنا بجيبه ب16. وجبت علبة زبادي ب3 جنيه ونص، وعندي معلقة النشا ومعلقتين بتاعي، ما كلفونيش عشان يعني اقول 20 جنيه. احنا بقى لو جبناهم دول، لو جبناها ب5، حتى 5 في 5 ب5، وبعدين 5 في 6 ب30، بحق 2 كيلو. لكن احنا عاملينها ديت اكتر من 5 جنيه اهي. بصوا جامدة ازاي، بسم الله الرحمن الرحيم. بصوا عاملة ازاي ما شاء الله ما شاء الله، ولا حول ولا قوة الا بالله. بصوا عاملة ازاي، وبيضة وجميلة ومزبدة ازاي، مزبدة جدا. بص عاملة ازاي جمدت خالص اهي اهي. بص حتى ما حطيتهاش في التلاجة لسه، يعني بحطها بتبقى ميمية كده، دي مش ميمية، ماسكة نفسها اهي. يعني هحطها، يقولك اما تبقى ميمية كده حطها في التلاجة شوية تجمد، دي جامدة من غير حاجة. هتحط في التلاجة تبقى فيها تماسك اكتر. جربوها بقى وقولولي وهنشوف طعمها. بسم الله الرحمن الرحيم. والله العظيم تحفة، طعمها احلى من بتاع بره ب100 مرة. طعمها كده تحسي انت بتاكلي قشطة، مش بتاكلي زبادي. لا لا لا، وناعمة جدا، ولا فيها مزازة ولا فيها مرارة ولا اي حاجة. جربوها وقولوا لي رأيكم ايه، وهو بنستفاد من بعض. كل سنة وانتم طيبين، بحبكم في الله، وجزاكم الله كل خير، وكل سنة وانتم طيبين. وما تنسونيش في لايك وشير وتفعلوا الجرس عشان يوصل لكم كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وبحبكم في الله.